এটা লাগে তুমি لقد جاءكم رسول من انفسكم وعنكم عن صلاة المؤمنين رؤوف رحيم رضي الله لا اله الا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو عالم الغيب والشهاده والرحمن الرحيم. هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله